بين الغني وشنو الفرق بين الفقير، حسب يعني انا ما حكيت مع عباد غنيين وعباد فقراء، وحسب ما نشوف يعني حسب الواقع، يعني هذا كلام مستنتجينه من الواقع. معناها نحكي الفقير الانسان، مش نحكي على اللي بوه خلاه فلوس، نحكي على انسان بدا من الصفر، بدا من الصفر يعني نقولوا نحنا يعني تغطي حياته كل. مانيش نحكي اثرياء، نحكي على انسان غني، يعني انسان عنده ما ياكل، عنده ما يشرب، عنده يشتري كل شيء، ما عندوش ديون، ما عنده حتى شيء، عنده اللازم في اللازم، وعنده اكثر، مش مخنوق، ينجم يعيش عائله، ينجم يعيش وحده، ينجم يعمل برشا. ما شنو الحاجات اللي فيهم خلاتهم يوصلوا l'étape هذيك باش يوليو يعني عندهم فلوس؟ OK، خاطر شنو التفرق؟ هي اول حاجة هي العقليه، ومش باش نقول لك كان العقلية كهو كلام سطحي، نعطيك شوية عمق، نعطيك شوية رشه عمق. هي انك تكون يعني تفكر خارج الصندوق، خارج ال matrix. خاطر شنو ال matrix يقول لك؟ قل خذ باك، اقرا باش تولي باش تعمل فلوس. انا مثال هاني عايش مع عباد اساتذة وعباد قاريه مسكرته compteur القرايه، هذاك الصحيح، وما همش متكفين وما همش خالطين على حد شيء. كموظف مانيش نستحقر في الموظفين، كلنا معناها عباد وندبروا في ريوسنا ونخدموا كذا وكل شيء. اما لكن فماش معناها باش نحكيو بصراحة فلوس ما فماش. شنو الحل؟ تخرج من الصندوق، تاخذ risque. يعني اصحابي حلوا مشاريع، ناس هاجرت، فما ناس عملت المستحيل انا باش تغير حياتها. OK، واحد يعمل الاسباب الكل، مش هكا يبدا يرمي في اللوم على البلاد، يرمي في اللوم على الناس، يرمي في ليه؟ انت مسؤول على روحك، انت التنين، انت الكيكونغ اللي نقولوا نحن لازمك تعملها، فهمتني؟ ما تعملهاش راك تمشي مرة في الحياة هذه وتعيش فيها نقولوا نحن عبد كاسح، ولا تمشي تاخذ النوم يعني، فهمتني؟ تمشي ترقد مع العباد الفاشلة، فهمتني؟ easy bro، فهمتني؟ لكن تنجم تعملها، فهمتني؟ على الأقل تحاول انك تغير وتعمل، توصل level محترم، level متاع تحاول ما ترخش، ما تقولش راني OK. مثال نجم تتفرهد، نجم بالعكس تفرهيد يخليك باش تكون منتج اكثر وتدخل فلوس اكثر، فهمتني؟ تمشي تعمل sport، تمشي ترين، تمشي تصفي روحك، تمشي تنفس بالقدا، تمشي تجري، تمشي تعمل برشا حاجات ذوما يخليوك تمشي تعمل فطور باهي، تمشي تكون مع اصحابك تفدلك، ما تكثرش، ديما في حدود، فهمتني؟ اما تعمل فلوس يبدا مخك مرتاح راوي تكتك. وحاجة اخرى هذيا راني نعطي فيكم في الزبدة، نعطي فيكم في الزبدة، الزبدة يا الزبدة هي التنين نقولوا نحن، اللي هي لازمك تكون يعني حاط ولا ال mode متاع انسان راني كان ما نعملش الحاجة ذيك راني باش نموت، حياتي باش تنتهي، فهمتني؟ مش بدراما نحكي لك، فهمتني؟